اجي نعاود لكم كيفاش تنصب عليا ودا لي ولد خالتي 25 مليون، اي 24 الف يورو تقريبا. ايه، هاد السيد اللي كتشوفوه هنايا هذا c'est mon cousin، ولد خالتي، سميتو الياس قدار، وهذا كيبيع وكيشري في الطوموبيلات وكيدير واقيلا حتى la livraison si je me trompe pas. انا بغيت نشري طوموبيل، il m'a proposé une voiture. قال لي بلاتي راه كاينه واحد الطوموبيله، راه الا بغيتيها et cetera نجيبها لك. لصقني واحد اللصقه ما نعاودش لكم. ايوا انا قلت ولد خالتي ما غاديش يضحك عليا، ما غاديش يبيع ليا طوموبيله فيها مشاكل. فوجا خالتي، هاد خالتي اللي نعاود لكم اش قالت ليا في الاخر. شريت من عنده جاب ليا الطوموبيله، ما جابها ليا في نصاصه الليل. عطيتو نص الفلوس كاش ونص الفلوس عطيتهم ليه virement، درتهم ليه من ال compte تاعو ال compte ديالي المغرب، في ال compte المغرب، حنا في فرنسا، والكاش عطيتو ليه هنايا. هو فاش جاب لي الوراق حط لي الوراق، قال لي ها هما الوراق. واش دار طلامس ما نعرف، انا j'ai pas vérifié دوك الوراق. الغد ليه الصباح فاش بغيت نهز الطوموبيل كنلقى الوراق ناقصين، خاصني la carte grise وخاصني la facture. كنعيط ليه كنقول ليه عطيني la facture، ما عطيني la facture. كيقول لي بلاتي تسناي، عندي كلشي les messages، كلشي هادشي بالادله، كلشي هادشي بالادله. هي بدا كيجرجر فيا، كيجرجر فيا، بلاتي انا راه نمشي للبلاد، بلاتي تنرجع من البلاد. مشى المغرب دا حديده واعره، المغرب كيفوح عليهم، دا لهم واحد البي ام ما عرف شحال كتسوى، شي 160 مليون ولا ما نعرف. جلس في المغرب تما شي 3 mois ولا 4 mois، ما عرف شحال جلس تما في المغرب. انا كنشوف طوموبيله ما خاصني نصاوب ليها الوراق، je peux pas circuler avec la voiture، يعني ما نقدرش ندور بها. كنقول ليه راه بلاتي راه واي الياس عطيني وراق، يلاه يرحم لك الوالدين عطيني la facture. لا تسني عليا، بلاتي حكا راه les impôts ما بغيتش ندخلها في ال premier trimestre، بلاتي ندوزها في la deuxième semestre. بلاتي كل مره اش كيقول ليا لا على حساب les impôts شويه. قال لي حكا واحد الوقيته حتى الاخر حتى شهر 9. انا صافي وصل فيا الله يربح، بديت كنحس راه هادي تخويره. قلت لي شوف راه الا ما نطيش عطيتيني وراقيه، قلت له غادي ندير مكثر في les réseaux sociaux. قال لي لا راه حكا انا ما نقدرش نعطيك la facture حيت عطيتيني الكاش، عطيتيني ما يقارب تقريبا 12 مليون ولا 14 مليون، شحال لا 12 مليون، 12 مليون كاش، وانا ما نقدرش liquide يعني espèces، انا ما نقدرش ندير لك une facture وانا شاد، انا ما عنديش الحق نشد اكثر من 3000 اورو، 3 المليون. قلت له هادشي ماك ما قلتيه ليا نهار اللي انايا فاش قلت لك شوف راه انا هاش باش غنخلص وباش غنخلص، راه عندي الكاش وعندي سميتو. قلتي لي انا ماشي قلت لك واش غدير ليا la facture؟ قلتي لي اه غادي ندير لك la facture. قال لي لا، قال لي الحل الوحيد هو ان ديري لي virement ولا نهز الطوموبيله ونديها ونبيعها ونعطيك فلوسك. وانا عارفه ديك نهز الطوموبيله ونبيعها ما ديش يرد ليا فلوسي. ايوا في الاخر قال لي شوفي انا نرد لك الفلوس ونبيع الطوموبيله لواحد الانسان اخر، وانت شوفي ديك الساعه تشريها من عندك، يدير لك السيس. المهم هادشي نعاود عليه في فيديو اخر. خلاصه القول باع هو الطوموبيل، زعما جا عندي وعطاني جا دار ليا les virements، زعما رد ليا الفلوس، قال لي انا رد لك كلشي فلوس في المغرب. دار ليا des virements من ال compte تاعو قدامي وقدام السيد اللي بيشري من عنده الطوموبيله. دار ليا des virements في 5 المليون، في 5 المليون، في 5 المليون، في 5 المليون، وكيصيفط ليا هادشي كلشي كاين عندي، كلشي كاين عندي، ها هما كلشي كاينين عندي، نبينهم ما عنديش مشكل. فيديو اخر. زعما رد ليا فلوسي صافي. السيد شرا من عنده الطوموبيل، السيد دار ليه ال virement صافي. انا على اساس انا صافي j'ai récupéré mon argent. ايوا كنجلس انا نهار اثنين كتدخلني 5 المليون 5000. فينا هما le reste؟ كنعيط ليه: الياس، j'ai reçu que 5000، فين هو le reste؟ كيقول لي لا بلاتي، البنكه راه كتقول لي ال mise à jour. كيصيفط ليا capture d'écran ال mise à jour. بلاتي، والله ما نعرف، لا صبري بلاتي، راه بيدخلوك من بعد. تسنيت من بعد، ما وصلني والو. داز السيمانه، قال لي لا صبري معليا حتى الشهر الجاي نمشي للمغرب ونشوف لك. قلت ليه ها عرفت، طلع معايا الصباع. عيطت لمو، مو سلفيه اخواني، مو كاينه في العدل والاحسان ديال هذيك ديال الياسين، ما كيسلموش باليد، سلفيين. هاد خالتي كدير الرباط، كدير رباطات عندها في الدار وهذا. عيطت ليها، اش قالت ليا؟ قلت لها انت كافره. قالت لي انت كافره، يعني انا كافره، فلوسي حلال. الاسلام فلوسي حلال، حلال انهم ينصبوا عليا ويدوا رزقي ورزق وليداتي. مهم، هاد السيد انا متاكده، حيت هنعطيكم دواسه اخرى، انا ماشي عارفه dossier اخر نصب فيه على راجل ختو، غنحطو في فيديو اخر. اللي كيعرف هاد السيد وعنده شي مشكل معاه يتواصل معايا.